السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي هو هذاك. اليوم جينا نهضروا تاني على الفلسطيني المزور. المهم انا بالنسبة لي فلسطيني مزور حيت الفلسطينيين ما كيديروش الصراحة فحال هكذا. ما علينا، هذا هو ماشي هو موضوعنا. موضوعنا هو واش بصح القناة ديال الفلسطيني المزور طارت ليه. الصراحة ما بزاف ديال الناس، انا كنت كندور كنلقاها العناوين طارت ليه القناة، طارت ليه القناة، ها هو جابها في راسو، ها هو جابها في راسو. ولكن في الحقيقة راه ما طارت ليه لا قناة لا حتى شي حاجة، داكشي غير تمثيل اصلا هو ديالو باش منين نجي في الاخر منين نرجع القناة زعما ياكتيفيها يبدا على الناس راه داو ليا سينيالاو ليا القناة وانا يبدا يبكي وشكي. ما علينا، القناة ديالو دار ليها الاخفاء. هو déjà راه ما عندوش قناة وحده، عنده جوج قنوات، دار ليها الاخفاء. علاش دار ليها الاخفاء؟ حيتاش الناس بداو كينبشوا ليه في les vidéos ديالو القدام، داك الاستهزاء وداكشي اللي كان كيدير واش كانوا كيديروا واش كيقولوا على المغرب، داكشي اللي ما كانش كيبان. بنادم مشى بدا كيبقشش في القناة وصافي، بحال بداو كيجبدوا ليهم مصارنهم. و à part ça كانوا هادو les abonnés طاحوا ليهم بزاف، بداو الناس كيديزابوناو من عندهم، وهادشي ماشي في الصالح ديالهم. صافي هما بحال فقدوا السيطرة على القناة، ما بقاوش قادرين يمسحوا دوك les vidéos، يبقاو يقلبوا عليهم اللي المغاربة غيجبدوا لهم مصارنهم زعما اش كانوا كيقولوا الدلائل وهادي وهادي. au même temps ما يقدروش يحبسوا الناس ما يديزابوناوش من عندهم. صافي فكروا قالوا شنو نديروا، ما نديروا اجيو نسدو نديرو اخفاء القناة واحد المدة زعما بين ما نساونا الناس، ومن موراها يرجعوا يقول لك احقا سينيالاو لينا القناة وديك الهضرة ديال والو، ديال البكا والشكا ديال والو، زعما باش يستحمروا الناس. دابا انا ما فهمتش، اللي ما فهمتش هو اش وصلهم لهادشي كامل. كانوا من النهار الاول يجي يطلب السماحة، يقول بنتي غلطات مسحوها فيا، انا كنطلب السماحة. لا، هو ناض كيشعل العافية. داكشي اللي دارتو بنتو هو ناض ضربو fois 10، ماشي تا ناض كيشعل العافية ومتكبر وما باغيش يطلب السماحة. ما انا ما فهمتش، انا ما فهمتش كاع هاد النرجسية واش هاد التكبر. وكتهضر على الدين، راك عارف المتكبر في الدين اشنو كيسوى، داير بحالو بحال الشيطان. مالك على هاد الحالة؟ علاش وصلتي راسك لهاد الحالة؟ مع العلم انك نتايا فاش كنتي جيتي، فاش كانت ضاربك الزلطه قبل ما ينفخوا لك الريش المغاربة، كنتي كتلحس الكابة للمغاربة، المغرب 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 المغرب. غير بديتي شوية كيدخلوك فليسات وليتي كتستهزئ، غير صافي دخلوك الفلوس ودرتي المشروع اللي درتي على ظهر المغاربة bien sûr، حيت راه ما كان عندك والو، راه فيديوهاتك شاهدين. صافي نتوما خرجتوا طولوا في عرض وفي المغرب وليتو كتعايروه. وانا اللي كيقتلني هو قال لك الكيان الصهيوني متطبعين. واش انت مسطي ولا ضاربك الضو ولا ما عرفت شنو طاري ليك؟ واش راه فلسطين اول بلد متداخلة مع اسرائيل، اول بلد اصلا. نتوما لا جينا نشوفوا راه اللي حاكمكم ماشي مسلم، اللي كتجي تهضر على المسلمين والمغرب وهذاك الشيء مطبعين مع اسرائيل. بداو منكم نتوما الاولين بعدا، عاد جيو هضروا على سيادكم. راه نتوما راه عرفتي اللي سميتو راه هذيك القدس راه هي اللي شاف عليكم، اما راه شي حاجة اخرى راه ما عندكمش، والله ما عندكم. bien sûr ما تنهضرش على الناس اللي تبارك الله عليهم، كاينين فلسطينيين تبارك الله، الله يعمرها دار، بحال الناس هذوك اللي شفنا اللي عايشين في المغرب، وهما عرفتي جاتهم الغيرة على قبل المغرب، على هادشي اللي دار هاد خينا هذا، ونايضين خارجين كيديروا فيديوهات وكيشكروا المغرب، وبحال كيبغيو يصلحوا ديك الصورة اللي بغى يخيبها هاد خينا هذا. وجالس كيهدد فينا، انا غادي نمشي، انا غادي هذا، غادي نتبع بنتي، نصيفط بنتي هي الاولى نتبع. وسير تبعها وسير انت وياها وشدها وديروا يدك في يديهم ودي ولادك ومرتك هذيك الشيطه على حبابها اللي اصلا ماشي مغربيه. ما كنتشرفوش انها تكون مغربيه، حيتاش اللي مغربي راه كضربوا النفس على بلادو، ماشي جالسة كطبل ليك. انت راه بعدا راه جيتي من بلادك، اما هي راه سمحت في بلادها. وفي راسكم واحد القضية، ان الناس اللي كيعايروا شي بلاد وهما كيكونوا اجانب راه كيترحلوا. انا ما فهمتش في تدخينه باقي جالس لينا تيتينيني هنايا، اش جالس كتسنى؟ وسير في حالك، سير في حالك. ما فهمتش علاش كتقلبوا، علاش زعما ما فهمتش. دابا نتوما بنتك خرجت بداك ال live وطلعتو ودرتو ال buzz وداكشي، قلتي اجيو. لا علاش نطلب السماحة انا؟ خليني ندخل فليسات، ندخل فليسات من هادشي نيت نستغلو. باش كتستغل بالناس اللي نفخوا لك الريش كتعايرهم، والناس اللي كبروا بيك وكبروا لك بولادك. والعيد الكبير كدوزو حدا البحر، العيد الكبير كيف قلت لك كدوزو في احسن بلاصة، بحال داك العيد الكبير مدوزو قدام البحر، وزيد عليها الحوايج اللي كيتصيفطوا ليكم. انا بعدا بالنسبة لي دوك الحوايج وداك العيد اللي كتمشي دوزو نتوما مشيو يصيفطوه للناس اللي محتاجين. زعما الصراحة حتى حنا المغاربة خاصهم عقل، وحق الله كيتعاطفوا مع شي وحدين كيقول لك فلسطيني غيتعاطفوا معاه جا المغرب، وهذا كيتعاطفوا مع شي حد اللي اصلا ما خصكش تشوف فيه بحال هذاك، باينة من وجهه. عطا الله راه ما كاين الفلسطينيين بصح في المغرب اللي محتاجين. ما هذا داير قناة عنده دخل شهري، جالسين كطلعوا ليه في القناة، وخي اصلا ما طالعاش، راه les vues راه كانوا عنده ديما طايحين. راه منين دارات الشو هادي وطلعوا داروا ال buzz، راه داكشي علاش بقاو خدامين في المعيار المعيار المعيار. بس زعما احنا راه قال لك راه كان داخلهم شي فلوس، دخلوهم شي فليسات نيت. وانا بعد اللي كيقتلني كيقول لك انا كنت درت المغرب غير طريق، وراه اصلا راه ما قبلت عليك حتى شي بلاد من غير المغرب. منين شافوك فلسطيني قبلوا عليك وحنوا عليك ودخلوك، لا انت لا ولادك. قال لك هو كان غادي يمشي لفرنسا، فرنسا ما فهمتش. دابا انت المغرب مطبع مع اسرائيل وفرنسا. فرنسا مسلمين حقا، كيمشيو بالخيمه للنقاب الله يخليك. وباز لك هادشي اللي غادي نقول، والله حتى باز لك، ما كتحشمش وما كتحشمش. باقي ما قدرتيش تدخل. كيقول لك لا انا ما عندي لاش نطلب السماحة وبنتي ما عندها لاش تطلب السماحة. وبنادم كيكون ما غلطش وكيبغي يتفادى المشاكل كيقول استسمح، وانت يا غلط وبنتك غالطه وغالطه غارقين في الغلط وزايدين مكملينها بالتكبر. ما انا ما فهمتش والله، انا ما فهمتش هاد بنادم كيفاش كيفكر والله، وهاد بنادم كيفاش داير هاد القلب عنده، وكيفاش داير هاد التفكير عنده. وبنادم يتفكر اصلا ياك انت كنتي قلتي باغي تمشي لفرنسا، راه منين شفتي راسك المغرب عاطيك بنادم زعما بحال بنادم تعاطف معاك وبدا كيصيفط لك، قلتي صافي هذه هي بلاصتي. ديك الساعة كنتي تمشي لشي بلاصة نيت، تمشي لشي بلاصة اخرى، تمشي لشي بلاصة اخرى، شوف واش غيقبلوا عليك. اصلا ما كانوش اصلا ما دخلوكش مع المطار. خليني ساكته، واش غنقول لك؟ والله يهديك، والله يهدي ديك بنتك، والله يهديكم على راسكم وتفكروا الخير، تفكروا الخير. راكم في رمضان، فهاد الشهر الفضيل، الناس كيتفكروا الخير وكيتفكروا الناس اللي وقفوا معاهم، ماشي كيعطيو بالظهر للناس اللي وقفوا معاهم وكيبداو يعايروهم. ايه واش غادي نقول لك، الهضرة بزاف والسكات حسن. ايوا تهلاو في راسكم، وان شاء الله رمضان كريم ويكمل بالصحة والسلامة وطول العمر لكم ولوالديكم لكاع الناس اللي كتبغيو. وما تنساوش تخليو ليا les commentaires. ولا j'aime ولا بغيتو abonner، هادشي الا بغيتو، ماشي بزز. الله يعاون وشكرا بزاف.